في خطوة كبيرة نحو دخول عالم التصنيع العسكري من بابه الواسع، صادقت الحكومة المغربية الخميس 14 من نوفمبر 2024 على مشروع مرسوم يهدف إلى تمتيع صناعة أعتاد وتجهيزات الدفاع والأمن والأسلحة والذخيرة من الإعفاء المؤقت من الضريبة على الشركات. ويهدف المشروع إلى تمتيع صناعة عتاد وتجهيزات الدفاع والأمن والأسلحة والذخيرة من الإعفاء المؤقت من الضريبة على الشركات المنصوص عليه في المادة السادسة من المدونة العامة للضرائب، وذلك بإدراجها ضمن لائحة الأنشطة المزاولة من طرف الشركات الصناعية المستفيدة من هذا الامتياز الجبائي.